صباح الخير. سمعت توا اللغة هذه باش تسمعوها توا، ربما من اقبح ما سمعته في حياتكم. سمعتك الميبون ولد القحبه، ولد الميبونه، ولد العطايه، ولد الميبون، ولد الزانية، ولد القحبه، اكا البحيري متاع زبي، وجه الكبش لا وجه المعزه. ونحن وزبي ومهما كان يتحصنوا والبلاد يتحصنوا فيها كيف ما انتم يا ولد القحبه يا اخوانجيه اللي تصليوا على زبورم السجاد تاع زبورمكم والجوامع تاع زبورمكم. ما تحصنتوش بالسعودية، ما تحصنتوش ببريطانيا. وسيطال القانون، يلعن دين ربك ورب القانون ورب الرب متاع دين الرب متاع دين الرب متاع دين ربهم دين ربك القحبه. يا البحيري يا ولد القحبه، يلي خوك طفار، يلي كذبت لانه طفار، يلعن دين رب امك. انت توصل يا ولد القحبه تتهدد في جلال بن علي بن محمد بريك، يلعن دين ربوك ورب الحي متاع دين رب ربك يا ولد القحبه، يا عطاي، يا بياع تونس. وكل قحبه ديلو قالك شاذ عقليا، وانت شاذ ربك جنسيا. انت ورب الدولة بتاع دين رب الدولة، بتاع دين رب الكون، بتاع دين رب العالم، بتاع دين رب الاسلام، بتاع دين ربكم انتوما يا ولاد القحبه. يلعن دين رب الرب متاع رب الرب متاع رب الالهة اللي تهدد زبي انا يا ولد القحبه. سمعتها اليوم الصباح تهدوا في زبي ولد القحبه. انا ديزال وتو شعلت على دين ربكم. يلعن دين ربوك. انت الغنوشي متاع دين ربك سهر مع الايباك، اكبر دين رب صهيون في العالم يحكموا فيه اوباما، وتحل في الجعبه اك النقبه متاع ترمتك اللي تخرى منها لليهود وتكحل عليهم يا ولد القحبه، تزعكلهم في زبوهم، تلحسلهم هكا بلسانك، وباعوك وخرجولك تسربولك بصوتك يا ميبون يا مسلم. يلعب دين ربوك، رب الرب متاع دين الرب الاسلام متاع دين ربوك. انت يا ولد القحبه تهدد زبي بالتحصن، قالك ومهما كان متحصن. يلعن زب ورمك. الفيديو متاع الميبون اللي عطاي سرمو وزير الداخلية متاع تونس يرضع في الزب ويرضع في الترمه ويوبن ويجي يخرج على زبوبنا وبكيته يا بوك وجه شاب البكاء متاع زك امك، الوبنه متاع رب وحدث ابو هريرة متاع زك امك القحبه. نحي زك امها الوبنه متاعك. نحن ربك ولاد كرتاج حنا بعل التراب متاع زبوبنا مش سعودي. محمد وعبد الله ولا ولاي الله متاع ربك، وخلي الشعب التونسي يكره زبي. انت يا ولد القحبه بعت التراب متاع تونس، يلعن دين ربوك ودين رب السماء متاع دين ربوك. يا ميبون يا عطاي كانت تتهدد نحن ربك، نحن جلال بريك، مش نحن ونعزب ورم السياسة. واللي يحبوا زبي 5000 كان ما يفهمونيش الليلة قداش مكرس. ميبون عطاي متاع بن علي ولاد القحبه، قلتوها بصرامكم. ازلام بن علي تيمون ميبون بنونه قال اعز الله الاسلام بن علي، تتقحبوا على الزبي. نعم بوك وبولي باك وزب ورم فرنسا اللي مستقبله زبي هنا، كان طيحوا لي من قدر متاع زبي. نحن لا ها باش نقول هدي ربكم تتسبيت، لا آلهة ولا زبي. انا جلال بن علي بن محمد بريك، وبابا ارجل من الالهة متاع دين ربكم القحبه. ينعم بوكم وبالتوانسه لما بنا اللي يسمعوا في زب ورمك الاذاعات القحبه متاع زبي مفبركه والاسلام وزبي. نعم بوكم وبسلامكم يا موبنا يا طحانه يا نياكه. شوفوا دين رب الشعوب الاخرى ما يعبدوش حتى دين رب حتى شيء، يعبدوا كان العلم يعطيكم زب. وديما كل الحروب تخسروا دين ربها. 73 ناكلوها لكم، لا نبدا يا ولاد القحبه. 48 ناكلوها لكم، 67 ناكلوها لكم، 73 ناكلوها لكم. وكل حروب باش تخسروا دين ربها مادامكم تقولوا الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله، يعطيكم عصبه يعطيكم عصبه. وحركوا زبي وتخروا لي فيه. ها يا ولاد القحبه، بحيري نتاع زبيك وجه القحبه. نعم بوكم وبو زب ورمكم يا طفاره يا مبله يا عطايه. ينعن زبورمكم وزبورم الاسلام نتاع زبورمكم. اذبحوا زبر هدي الرب السكينة، نعم دير ربكم ورب ورب. اي قولوا سكران دخل اللي فيه، نعم بوكم ودير ربكم لدى القحبه يا نياكه. كرهتوا زبي في الدين، نعم دير ربكم، والشعب الميبون مازال ساكت. تفو على دير ربكم الناس الكل. سكر على زبي هكا تذكر انا.